السلام عليكم عليه فرد عليه السلام سلام تعملسنا خدير وأنا بأرضك السلام بمدر لي من سلام الله بلا نوعد ولا ترجم ستوت على العلماء عندنا بزيها كبابي من مسلم تجنتونه السلام عليكم ميلي متأو معلتاتشون ولا تنياو دقمو مدر ببكلة تمولتا جنا لو دفيت النعلن يأخذ كل سفينة غصبا أم باقن سرعات ياللبت صوتش النبرت أمي زرفو الزال استطعم أهلها فأبوا أن يضيفهما يتعرضوا تنقدوتشن مقب بيتأيكو لا مقب فكارين يالهونا سوسايتي باللبت وأنا بأرضك السلام يت مدر سلام الله بلانو قال أنا موسى أنا كو موساني قال موسى بني إسرائيل خدير ملكا يمت على موسى تبلو يتبكون يا بني إسرائيل موسى اندالوت أون أنا موسى نيا موسى ما شاء الله وري جمرو كذا نبي الله موسى يمتنا نستقي وانا نقرتنا قال هل أتبعك لكتله هندي على أن تعلمني مما علمت رشدا كال كتماركوكت رشدا تمييز نوي طرون تمرت خير ياللون هدى والرشد ياللون تستمري زن لكتله هندي مثل علمي يتمارن علم تمارم لكتر ميقبام سرات زيوستان هل أرافقك على لقوداني هندي على لكتله هندي على نبي الله موسى عليه السلام خدير ميقر ملسد قال إنك لن تستطيع معي صبرا أي أنت كوكا نيقا متاقس عتشلم مراجو أقل على سأتشو تلكنا إنك إن حرف نصب وتوكيد